إذن على بركة الله. البارتي في الفيزيولوجي فيجيتال كما العادة، البارتي ديال لا نوتريسيون مينيرال. إذن بقى لا نوتريسيون مينيرال هي ولا فوتوسانتيز آخر فيديوهات في الموديل ديال الفيزيولوجي فيجيتال. الآخرين راه ديجا حطيتهم في الصفحة اللي بغا يرجع ليهم. في هاد لابارتي ديال لا نوتريسيون مينيرال غنشوفوا أي حاجة متعلقة باللي مينيرو اللي مهمين لا بلونت باش تعيش. عندنا جوج ديال التصنيفات فيما يخص لي زيليمون مينيرو، كنصنفوهم سواء دي ماكرو إليمون سواء دي ميكرو إليمون. بالنسبة لي ماكرو إليمون هما هاد العناصر، هما لي ماكرو إليمون هما جد مهمين باش النبتة تنمو، يعني هما اسونسييل للنبتة باش تستهلكهم، اللي هما 9. عندنا لو كربون، الهيدروجين، l'oxygène, l'azote, le phosphore, le potassium, le magnésium, le calcium et le soufre. هاد العناصر هادو هما كنسميوهم لي ماكرو إليمون، هما جد مهمين للنبتة. بالنسبة للصنف الثاني اللي كنصنفوهم لي ميكرو إليمون ولا أوليغو إليمون، هادو ما عندهمش واحد الأهمية كبيرة، والتركيز ديالهم في لا ناتور قليل بزاف، اللي هما لو فير، لو كويفر، لو زانغ، لي موليبدين، لو مانيانيز، لو بروم، سي او اي لو كلور. هاد العناصر هادو كنصنفوهم دي ميكرو إليمون، يعني ما عندهمش واحد الأهمية كبيرة للنبتة والتركيز ديالهم قليل. هادو هما جوج تصنيفات ديال لي زيليمون مينيرو اللي مهمين للنبتة، هما لي ماكرو إليمون كما قلنا. لا سينيرجي دابا عاوتاني جوج ديال لي ديفينيسيون اللي هما امبورطون. لا سينيرجي اللي هو l'effet d'un élément est amplifié par la présence d'un autre élément. هذا المرادف الأول. المرادف الثاني اللي هو الأنتاغونيزم، l'effet d'un élément A est atténué par B pour retrouver ses effets on doit augmenter la dose de A. يعني باش يكون l'effet ديال A ديال B حاضر، خاصنا ضروري واحد الإليمون يكون حاضر في ذاك الوسط باش انه يعطي المفعول ديالو. باغ اكزومبل عطينا مثلا ا، باش بي يعطي المفعول ديالو خاص ضروري العنصر بي نزيدو لا دوز ديالو، باش يعني دائما جوج العناصر واحد ضروري انه يحضر باش الاخر يعطي الفعاليه ديالته مثلا في النبته، يعني جوج العناصر. هذا هو الانتاغونيزم. On distingue les cancers vrais et les cancers induits. Les cancers vrais, l'élément est absent de sol ou du milieu. دابا بالنسبة لا بلانت ولا النبتة، بعض المرات إلى هاد العناصر هادو هاد لي مينيرو إلى ما كانوش حاضرين كنطلقوا عليه لو كارونس. on distingue la carence vraie ou la carence induite. يعني les carences vraies إلا كان l'élément absent dans le sol ou bien dans le milieu. la carence هو إلا كانت النبتة كتفتقر لواحد العنصر مينيرال، لواحد كومبوزي مينيرال، يعني الكارونس عفوا كارونس اون مينيرال. عندنا الكارونس فغي، يعني الا كان ذاك الاليمون ابسونت دون لو سول، يعني لو بلانت خاصها واحد العنصر في السول باش انها تستهلكو. هذا لو كارونس فغي. النوع الثاني كنطلقوا عليه لو كارونس اندويت. l'élément est présent dans le sol ou bien dans le milieu mais une ou plusieurs causes empêchent la plante de l'absorber. يعني بالنسبة لو كارونس اندويت هنا العكس. لو كارونس اندويت يعني الاليمون ولا ذاك الكومبوزي مينيرال حاضر في لو سول، ولكن لاسباب ما يقدرش انه ما تقدرش لا بلانت تابسوربي. يعني راه كاين العنصر في لو سول في التربه، ولكن لا بلانت ما تقدرش تابسوربي تستافد منه. باغ اكزومبل لاسباب ترو فورت فيكساسيون باغ لو سول، يعني الا كانت لو سول شاده داك المينيرال ما مخلياهش، الا كان ما مخلياهش لا بلانت باش تستافد منه، ولا الا كان لو بي اش ديال لو سول تري فور او ترو با. l'antagonisme entre les deux éléments ou bien un défaut du système racinaire, les principaux symptômes provoqués par. يعني بالنسبة لا carence induite يعني راه l'élément لو كومبوزي مينيرال كاين في التربه،
ولكن الاسباب لشي سبب ما تقدرش لا بلونت تستافد منه. اول سبب الا كانت لا فيكساسيون ديال السول شاده داك ليليمون ما تقدرش تطلقوه، ولا الا كان البي اش ديال التربه تري فور او بيان تري با، ولا الانتاغونيزم يعني واحد الا كان اليمون اخر في التربه كيحقر على ذاك الاخر، يعني ما يقدرش ما خلاش لا بلونت تستافد منه، وبيان الا كان شي مشكل في لي غاسين في الجذور ديال النبته. فوالا هادو هما لي كارونس دو تيب دي كارونس، لي كارونس فري et les carences induites. Les carences s'expriment différemment selon le rôle de l'élément dans la physiologie de la plante. هنا حطيت résumé على les composés اللي هما مهمين، واحد tableau récapitulatif de l'importance et l'effet de la carence de quelques éléments sur la plante. Par exemple, عندنا l'azote, l'importance ou الأهمية ديالته pour la plante dans les acides aminés et les protéines. يعني l'azote في الأهمية ديالته بالنسبة للنبتة كيكون حاضر في les acides aminés et les protéines. L'effet dû à la carence يعني إلا ما كانش l'azote إلا ما كانش l'azote في la plante ما استفدتش منه، يعني إلا كان l'azote absent اشنو الاثر ديالو على لا بلونت باش يوضح لنا. لا جونيسمون الى الشوت دي فوي كرواسونس غالونتي ايفيبل، يعني لي فوي ديال النبته ما كيكونوش مزيانين، يعني لي جونيسمون اي شوت دي فوي ديال لا بلونت اي كرواسونس غالونتي ايفيبل، يعني كتنمو النبته بواحد الوتيره منخفضه واللي فوي ديالها كيتاثروا، حيت لازوت هنا فين كاينه لامبورطونس ديالو. بالنسبه للعنصر الثاني اللي هو الفوسفات، لامبورطونس ديالو بالنسبه لي بلونت كاينه في لي زاسيد نيوكلييك اي لي موليكول انرجيتيك. بالنسبه الى ما كانش حاضر بالنسبه لو بلونت كنلقاو باللي فيبل كرواسونس دي راسين اي دو لا تيج، فلوريسون روتاردي اي دو فوي فيولاسي. يعني بالنسبه للفوسفور الا ما كانش حاضر لا بلونت وما قدرتش انها تستفد منه، فين كنلقاو المشكل عند لا بلونت؟ كنلقاو كيكون عندها واحد الضعف في لي كرواسونس دي راسين، يعني لي راسين ديالها ما كينموش بواحد الوتيره مزيانه، ولا لا فلوريسون كيكون روتار، يعني باش دير لي فلور كيكون شويه متاخر، ولي فوي كيكونوا فيولاسي. هذا بالنسبه لو فوسفور. البوتاسيوم l'importance ديالو كاينه في لا ريغولاسيون ميتابوليك، في لا بلاسموليز، لا تورجيسونس اي لي اوفرتور دي ستوما. الكالسيوم الاهميه ديالو كاينه في لا كويزيون ديال لو باروا سيلولوزيك. لو مغنيسيوم اكسيتيرا، يعني غنحط لكم الريزومي في المنشور ان شاء الله باش يبان لكم. L'absorption présente des caractéristiques particulières, à savoir l'accumulation, la sélectivité. دابا هنا راه اي بلانت كيكونوا عندها دو تيب، l'accumulation et la sélectivité. يعني une cellule accumule un élément lorsqu'elle absorbe cet élément en quantité telle que se trouve dans la vacuole à des concentrations supérieures à celles du milieu extérieur. يعني كاينين دي بلانت العناصر كيختلفوا، لي زيليمون مينيرو كيختلفوا بالنسبه لاكومولاسيون، يعني ممكن لا بلانت تابسوربي بزاف الان اش 4 بلس على لو بوتاسيوم، على لو مغنيسيوم، على لو كالسيوم، يعني لاكومولاسيون ولا التخزين ديال لي مينيرو راه كيختلف من إليمون مينيرو لاخر، يعني كاينين كيختلفوا في لامبورطونس ديالهم وفي لاكومولاسيون ديالهم بالنسبه للبلون. بالنسبه لي كاتيون لين اش 4 بلس كثر اهميه من البوتاسيوم، كثر اهميه من لو مغنيسيوم، كثر اهميه من لو كالسيوم، اي لو صوديوم هو الاخر. pour les anions او 3 mois عاد سي ال mois عاد اش بي او 4 mois عاد اس 4 2 mois. بالنسبه لا بلونت باش تدخل هاد العناصر هاد لي زيليمون مينيرو كتستعمل ثلاثه ديال الطرق. اولا كتستعمل لا ديفوزيون سامبل اللي هو لا ممبران سيلولير بيرمي الو او موليكول نون بولير ou aussi quelques petites molécules polaires telles que l'urée, le glycérol et le CO2 de pénétrer par simple diffusion. Cette diffusion tend vers
un état d'équilibre pour le gradient de concentration soit nul. يعني la diffusion simple يعني les éléments كيدوزو من le milieu extérieur للcytoplasme ديال الخلية selon le gradient de concentration حتى نلقاو l'équilibre ما بين هاد الجهة وهاد الجهة. هنا ما كنستعملوش l'énergie في la diffusion simple. في le transport passif ou bien la diffusion facilitée, il se fait par des canaux ioniques. Attention, يعني بالنسبة للديفيزيون simple كيدوزو لي موليكول بلا حتى شي كانو بروتايك, ولكن في لو ترانسبور باسيف كيكونوا il se fait par des canaux protaïques. Voilà, on trouve dans la membrane cellulaire un grand nombre de protéines qui jouent le rôle des canaux spécialisés. Exemple, les aquaporines. Les aquaporines هما دوك les canaux اللي كينقلوا لنا spécialement le passage ديال l'eau. Voilà, هذا بالنسبة la diffusion, le transport passif. On trouve, voilà, différence de pression osmotique. بالنسبة le transport actif هنا فين كنستعملوا l'ATP دي موليكول وعندنا بالنسبة لهذا لو مود هذا عندنا 3 ديال لي مود. عندنا لو سامبور, عندنا لونتيبور وعندنا لونيبور. كيختلفوا. باغ اكزومبل في لو سامبور هو الا كان ديفوزي ولا كان لو باساج ديال دو موليكول او ميم طون. بالنسبه للونتيبور هو لا ديفوزيون ديال دو موليكول او ميم طون ولكن دو سونس اوبوزي, يعني غندخل وحده وغنخرج وحده. بالنسبه للونيبور اوني يعني كندخل غير واحد لا موليكول افيك اون سول ديريكسيون.